نحن رايحين هلا قوات سوريا الديمقراطية مجلس منبج العسكري، رايحين على مستودع ذخيرة لقوات داعش الإرهابية. هلا بنوصل على المستودع. حاولوا يقتحموا علينا. هاي رؤوس القذائف تبع الهاون اللي داعش عم تستوردها من اي دولة، وهي الصناديق مسكرة وعليها من اي صنع اي دولة مكتوب عليها طبعا. صواعق القذائف الهاون، هاي صناديقهم. هاي القذائف، هذا 14.5 دوشكا، وهذا دوشكا ثاني. هاي قذائف. تمام يدوية ما في مو؟ لا. وهاي الكراتين عبارة عن أصابع TNT. نحن ما صرنا اليوم، أنا صار لي تقريبا 16 يوم بالرقة، أنا وطابوري 16 يوم صرنا جايين. نقاط مراقبة حاليا.